يا بنتي يم المريا لا كهل، يا شمس هل لو طل من القولة، لو قلت عنك في الغزة الأولى. ممنوع عليا ولا مسموح لي؟ سو سو أو سوسو، بس هو أي حاجة. على مين على مين على مين؟ هو ده كده بيردع والله العظيم. ليه أغنية اسمها خايف؟ علي صوتك علي صوتك بالغنى. لو حياتك هتبقى أغنية لمنير تبقى أغنية إيه؟ في عشق البنات. البوس أنت برضه. حاجة بتاعت رمان اسمها إيه؟ أنت أحرج وأجري يا رمان؟ آه. مش معنى يعني إيه علاقة البنات؟ أنا بتحرك كتير. اتدحرج بجري يا رمر وتعالى اجري يا بنتي يم المريا لا كهل، يا شمس هل لو طل من القولة، لو قلت عنك في الغزة الأولى. ممنوع عليا ولا مسموح لي؟ أيوة كده بقى يا جدع، أيوة كده. هنعمل لك شريط. طب اشمعنى بقى أنت اخترت الأغنية دي؟ كنت لسه شباب يعني وكده. بس ده أنت كنت رومانسي بقى وأنت صغير أحكيك. كنت شقي. حاجة فيها أبيض وأسمر. أبيض وأسمر؟ أه. يعني أنت هتكتب له إيه؟ يا أبيض يا أسمر منير؟ أه. هيفهمك؟ أه المفروض. الليلة يا سمرة. الليلة يا سمرة؟ أه. ممكن؟ الليلة يا سمرة يا سمارة الليلة ممكن. يا سمرة. ممكن. أنا بحب أغنية الليلة يا سمرة بس ما أعرفش هتعبر عن حياتي إزاي. انت بتجيب الاغنيه الاول وبعد كده تدور على حياتك؟ لا يعني لو حياتك هتبقى اغنيه لمنير هتبقى اغنيه ايه؟ ما تروحش تبيع الميه بحرت السقايين. على مين على مين على مين؟ هو ده كده بيردح. بس انا لازم احط التاتش بتاعي. احب الفرفوش حاجه كده. بيحب الفرفوش المنعنش الامين. ايوه هو ده. اي حاجه الجمله دي ده اللي انا بحبه. بحب لا مش انا اللي ابكي بتاعت منير. دي بتاعت منير؟ خايف خايف ثانية. والله العظيم ليه اغنية اسمها خايف. ايوه عارف. ايوه هي دي اللي بحبها. هو انت مش عارفاها؟ ايه؟ خايف اقول اللي في قلبي؟ اه. لا انت قصدك على خايف بتاعت منير اللي هو خايف اوعدك ما وفيش. ايوه. اقول لك فيه تلاقي ما فيش. اه. انت حياتك شبه ايه في الكلمات دي؟ لا انا مش ما فيش شبه. هو انا بحب دي. مش فاكره شبه ايه. جدع بلا جاي مرسل هموم قلبه، دايما يقولوا الاه والذنب مش ذنبه، انا لو شكيته بكيت جبل الحديد هيحن. الأولى غربتي والثانية المكتوب. يا دي بتسأل عن الحياة، خدها كده زي ما هي. طب ده ليه بقى حياتك يعني اشمعنى؟ لأن هي الحياة عبارة عن الواحد يبقى دايماً في أحياناً يبقى في قمة التفاؤل وأحياناً يبقى في قمة التشاؤم. فلازم الواحد ياخدها باكج على بعض. سويا سو. إيه بقى اللي في سويا سو يعبر عن حياتك؟ هقول لك. أنا دلوقتي اسمي سارة. ماشي. وهو بيقول سو يا سو. أوه. فانا من النيك نيمز بتاعتي سو سو او سوسو. بس هو اي حاجه. بس هو في الاغنيه تكملتها ما علينا من تكملتها. هو بيقول حبيبي حبسو بتاع ملناش دعوه ملناش دعوه. سو يا سو حبيبي حبسو. شيت بيع الميه فحرت السقايين. على مين على مين على مين على مين على مين يا سيدي عارفين. Thank you.